هي سنان بني آدم طبيعي؟ لك لك هالناب ليه؟ لك هذا ناب نظامي يا زلمة. خلص خلص خلص. هي البهارات السحرية. يا طبعا. يا الله يا الله يا الله. ناقص. يا ويلي يا ويلي. يا ويلي خالصي، بدك هلا اكل مرش ربع. يا ويلي، لانك ما عندك فطران الصبح مشان الطاقة. من زور ركض تعبان يا سلام. يطلع معنا البيك. البيك البيك، اوه معلم، ابشع لحظة باليوم انك تكون ناطر السرفيس، فايق وما الك مراق على شيء واسمك تنطر السرفيس. واحلى لحظة باليوم لما يجي السرفيس، تحس حالك انتصرت معلم. فانا هلا حاليا بأسوأ لحظة، بس تصير احلى لحظة بصور لكم اياها اذا لحقت، لانه بجوز تصير مدبحة هون وما لحقت اطلع بالسيرفيس. احلى لحظة يا شباب، احلى لحظة. من بانياس، من بانياس بدي اطلع معي على الضيعة صحن بيض، صحن بيض. هلا اذا انكسر بتقلي لي شو انكسرت بيضة، هاي اللي شايفه طبعا، والباقي بيجوز نسلقه على الشوب. تفرجوا كيف البيض ما يسبح سباخة فوق بعضه. يا الله يا الله، انا كيف اقتنعت اجيب بيضة من بانياس عفاري؟ هلا بنيجي للسبب الرئيسي لنزلتي على بانياس. بشرفكم اي حدا بيفهم بالموضوع، هي سنان بني ادم طبيعي؟ لك لك هالناب ليه؟ لك هذا ناب نظامي يا زلمه. لك لك قال هذا، قال هذا ناب نظامي، هذا جاي سباحة. هذا وين رايح؟ وين هذا، وين رايح؟ يا الله انا يا الله.